لا تفتح فلقت رجله فلقه البنطلون مثلا صوت يا وانا ساعة قاعد بس حد شو قدام. اسمع قتلوه قتلوه خلاص. هذا في العضو والله قدامي بطرمي بطرمي قدامي. ابعد هيك يا امير، صور فوتو سيبك من الفيديو، انا ماخذ zoom عليهم بس سيبك من الفيديو انت. رد عليك. ابعد ابعد ابعد. يا عم.